صب يكاد يذوب من حر الجوى، لولا انهمال جفونه بالأدمع. وإذا تنفست الصبا ذكر الصبا، ولياليا مرت بوادي الأجرع. آه على ذاك الزمان وطيبه، حيث الغضا وطني ومن أهوى معي. ما زال ومض البرق يذكي لوعتي، ويهيج تذكاري لذاك المربع. وإذا تغنت في الغصون حمامة، هاجت بلابل قلب صب موجع. سجعت على غصن ولم تدري الهوى مثلي، ولم تدري الغرام ولم تعي. أحمامة الوادي بشرقي الغضا، إن كنت مسعدة الكئيب فرجعي. إنا تقاسمنا الغضا فغصونه في راحتيك، وجمره في أضلعي.